بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على النبي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله، صلوا عليه. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وصحة وأحسن حال يا رب. النهاردة إن شاء الله كنت عملت استفتاء، يعني الفيديو اللي فات قلت تواصل ولا طبخ، طبخ ولا تواصل، فحيرتوني وما وصلتش لحاجة، فقلت يلا ما يجراش حاجة، الله المستعان، مرة كده ومرة كده حسب التساهيل. فقررت ان يكون اول فيديو بعد الاستفتاء هو فيديو عن الكريب على اصوله، كريب على اصوله من الالف الى الياء، بحشوات مختلفة ولذيذة جدا، وهتعجب اولادكم ان شاء الله، مغذية وبتشبع وجميلة ولذيذة وكل حاجة، وعلى اصوله يا جماعة. يعني باذن الله يعجبكم جدا جدا جدا. اول هنعمل معاكم الكريب بالتفصيل، وبعدين الحشوات، وواحدة واحدة مع بعضنا كده بالراحة خالص هنشوف كل تكات الكريب. يلا بينا، صلوا على رسول الله، يلا بينا عليه الصلاة والسلام. بسم الله الرحمن الرحيم. معانا 3 بيضات وملح وفلفل اسمر، هنضربهم بالمضرب اليدوي زي ما احنا شايفين، نربهم كويس. يبقى 3 بيضات وملح وفلفل اسمر، وبعدين هنجيب الدقيق بتاعنا نحط شويه شويه بالراحه ونقلب اهو. هنحط شويه شويه بالراحه كده ونقلب لحد ما نوصل للقوام اللي احنا عايزينه. ولسه طبعا هنضيف السائل، هنشوفه دلوقتي مع بعض. نحط شويه واقلب، شويه واقلب اهو. انا ماشيه معاكم واحده واحده بالراحه علشان يبقى عملت اللي عليا ووصلت المعلومه بما يرضي الله. تمام كده. وبعدين هنضيف 1.5 كوباية لبن على ال3 بيضات والملح والفلفل الاسمر، طبعا كل واحد حسب كميته، بس دي الكميه اللي احنا عملناها. ونقلب اهو. وبعدين هبص القوام، وصلنا للقوام اللي انا وصلت للقوام اللي انا عايزاه اهو، شايفين. هنا بقى التكايه بتاعتنا، هنضيف ربع كوبايه ميه، ربع كوبايه ميه، ونقلب. هيبقى جاهز، تحفه يا جماعه، ويعني جميل. هتشوفوا دلوقتي معانا بعد ما اتحمر على الوشين. لحد دلوقتي ده الكريب الفرنساوي على اصوله. التكايه اللي جايه دي تكايه الشيف ميمي، اللي هي بشره جوز الطيب، بشره جوز الطيب التكايه بتاعته. لكن اللي فات كله كان الكريب فرنساوي على اصوله. دلوقتي بقى ندهن الطاسات اللي احنا شايفينها عشان نخلص، اكتر من طاسه ما يجراش حاجه. زبده، ندهنها زبده تسخن سنه، وبعدين بالكبشه ننزل في الطاسه وندورها لحد ما تفرد كده شويه، ونشوفها اهي بالسكينه او باي حاجه، ونقلبها على الوش التاني اهو. اتقلبت على الوش التاني. احنا كده بنوريكم الطاستين مع بعض، بصوا بقت شكلها عامله ازاي. وعادي ممكن نقلبها وبعدين نرجع نقلبها تاني على الوش الاولاني، ما يجراش حاجه لحد ما نلاقي السوا اللي احنا عايزينه. هنشوفه دلوقتي مع بعض. اهي دي عملناها بالكبشه ودورناها كده اهي. بصوا بقى شكلها عامل ازاي، دي كده استوت اهي. بنفضل نقلب فيها، قلبنا مره، افرض عايزين نقلبها تاني ما يجراش حاجه لحد ما نوصل زي ما احنا شايفين الشكل ده، يبقى الكريب بتاعنا استوى. نخرج بقى، نخرجه قصدي من الطاسه، نبرده كل واحده لوحدها كده، نبرده ما نحطهمش على بعض. طبعا معاكم بقى نعمل واحده واحده. الضمير كان شغال قوي في الفيديو ده الحمد لله، فايه جايبه لكم ايه اهو. كده خلصنا وهنخش على الحشوات.
بنحضر اهو اول حشوة، عبارة عن لحمة مفرومة ونبشر عليها بصلاية وبهارات لحمة مشكلة وملح وفلفل اسمر، ونلفهم مع بعض، ندعكهم يعني ونلفهم مع بعض ونعمل منهم صوابع، ونكون دهنين صينية سمنة وزيت ونحمرهم نشوحهم فيها شوية اهو. وهنشوف دلوقتي هنعمل بيهم ايه. يبقى لحمة مفرومة ونبشر بصلاية وملح وفلفل اسمر وبهارات لحمة او بهارات لحمة مشكلة زي ما بتحبوا. والحشوة التانية عبارة عن زيت وسمنة على النار يسخنوا، ونقطع بصلة زي ما احنا شايفين ونحطها تتشوح شوية، بعدين ننزل عليها بلحمة مفرومة عادية خالص نعصجها، وملح وفلفل اسمر وبهارات لحمة، نسيبها تتعصج شوية. تبقى كده الحشوة التانية جاهزة معانا. هنشوف دلوقتي هنحشي الكريب مع بعض. عايزين بس نقول قبل اي حاجة ان ده كريب حادق، يعني كله يبقى حادق ان شاء الله، نعمل معاكم باذن الله كريب حلو. ده اول حاجة هنحشيها جبنة شيدر وقطع لانشون زي ما احنا شايفين، نفرد زي ما احنا شايفين في الكريباية كده، وبعدين هنلفها مع بعض. جبنة شيدر ولانشون، افكار لحشو الكريب الحادق. لو عايزين ان شاء الله باذن الله كريب حلو ان شاء الله باذن الله هنعمله لكم وننزله لكم على قناه هنموت. دي اول حشوه، او نلفها كده ونسيبها، هنشوف هنسويها ازاي ونعمل فيها ايه. تاني حشوه عباره عن سبانخ مسلوقه نص سلقه يا جماعه، وشوحناها بزيت وثوم وشويه موتزاريلا. نفرد زي ما احنا شايفين كده في الكريبايه، بصوا ما شاء الله كريبايه جميله وكبيره ومفروده زي ما احنا عايزينه حسب الطاسه اللي انت عامله فيها. ده المقاس ده كويس جدا جدا جدا. موتزاريلا، جبنه رومي، ونجيب يبقى سبانخ مسلوقه وشوحناها بزيت وتوم نص سلقه، وموتزاريلا وجبنه رومي، والكفته اللي احنا عملناها قسمناها نصين كده وفردناها. بص بنلف ازاي، الشيف بيلف لنا الكريب الحادق. وهنسيب كل كريبايه بندورها كده، هنشوف هنسويها ازاي. نخش على الحشوه التالتة، عباره عن جبنه مشكله، جبن مشكله زي ما انت عايزه، رومي، شيدر، اي حاجه، كلهم حطهم مع بعض وفرجيهم في الكريبايه من تحت. ونجيب اللحم المفروم اللي احنا عصجناه، كنا حاطين عليه برضو شويه فلفل الوان كده، معلش ما لحقناش نوريه لكم. وبعدين جبنه رومي، وهنلف الكريبايه. عايزه اقول لكم تحفه، عجب الولاد جدا جدا، وشوفوا بتشتروا بكام. يعني لو عملت لهم مره كده والله يعني شبعهم وفرحوا بيه جدا، ولذيذ ومغذي ونضيف، يكفي ان هو معمول في البيت نضيف. رابع حاجه بقى فلفل الوان متشوح في زيت وتوم، فلفل الوان قطعناه وشوحناه في زيت وتوم اهو، فردناه قدامكم على الكريبايه. وبعدين موتزاريلا، وبعدين قطع لانشون. بص بنفرد ازاي عشان الكريبايه كلها يبقى فيها الحشو كلها، مش حته وحته لا. ونفرد اللانشون، قطع اللانشون، وقطع جبنه رومي، ونلف الكريبايه اهو. منتهى البساطة والسهولة والجمال والنظافة. نتك تاني على النظافة عشان ولادنا اللي بياكلوا من بره اهو. نركنها، نيجي لاخر حشوة معانا ان شاء الله في الكريب الحادق النهاردة. جبن مشكلة برضو، والكفتة برضو فتحناها كده وحطيناها في الكريباية. جبن مشكلة والكفتة. ده تيخة واقف جنبنا بيشوف ايه اللي بيحصل وايه اللي هيحصل وازاي حصل.
يبقى جبن مشكلة وكفتة وموتزاريلا. ونلف مع بعض وكده نكون خلصنا جميع الحشوات. هنشوف دلوقتي السوا مع بعض. السوا عبارة عن بنجيب الصينية اللي احنا شايفينها، بندهنها سمنة وشوية بقسماط عشان ما يلزقش، ونرص الكريب بتاعنا زي ما احنا شايفين، وبعدين هنضيف له حاجة هنشوفها مع بعض دلوقتي. هنضيف له قشطة متدوبة بلبن أو كريمة لباني حسب المتاح عندك. انتوا عارفين ان احنا في القناة بنعمل بأقل الإمكانيات الموجودة في كل البيت، في كل بيت مصري، علشان نساعد الناس انها تاكل كل حاجة نفسها فيها وبأقل الإمكانيات، وزي المطاعم بالظبط. كريمة لباني اهو، عايزة اقول لكم تحفة، روعة روعة روعة، جربوها وادعوا لنا. ضفنا الكريمة اللباني او القشطة المدوبة بلبن. هنقطع طماطمايه زي ما احنا شايفين، وهنجيب صلصة، شوية صلصة هنمشي بيهم كده على الكريبس كله زي ما احنا شايفين، عشان يتحمر كده في الفرن. وبعدين شوية جبنة رومي وحتة زبدة صغيرة برضو نطورها كده على وش الكريبس، وهندخله الفرن يشرب كده الكريمة اللباني والصلصة والزبدة كده والجبنة تسيح، ويبقى حاجة آخر عظمة. يا جماله يا جماله، تسلم ايدك يا شيف. وادي الكريبس بتاعنا بعد ما خرج من الفرن، تحفة، جميل لذيذ نضيف. حطوا تحت نضيف دي 100 خط، نضيف في بيتك، عارفة بتعمليه ازاي، بتأكلي أولادك أكل آمن ونضيف، وزي المطاعم بالظبط، زي ما بتعمل بره في أوروبا. ده الكريب الفرنساوي زي ما بيعملوه في بلدهم اهو. شايفين القطعة، عايزة اقول لكم بتشبع فظيعة يعني. وادي قطعة تانية، بصوا ما لزقتش في الطاسة ولا اي حاجة، وشربت الحاجات اللي عليها. وهو بعد ما قطعناها بصوا الحشوات، الله الله الله، ايه الجمال ده، حاجة كده تفتح النفس وتجوع اهو. قطعنا كل الكريبات، شوفوا الحشوات اللي جواها، حاجة منتهى اللذة والجمال ومنتهى النظافة والأمان، حاجة شياكة تنفع العزومات، وألف هنا وشفا. وأحلى زغروطة لكل ولادنا الناجحين، ولاد اخواتي ولاد صحباتي وكل اللي نجحوا، ألف ألف مليون مبروك. بس هنا على قناتي أحب أختص بالمباركة لشعبان أو الباش مهندس شعبان إن شاء الله، ابن المحترم الشيخ أحمد، وأقول له برافو عليك، ما شاء الله عليك، يو دو إت، رفعت راسنا، ما شاء الله تبارك الله، الله أكبر، وبفضل الله. ثم الست الوالدة، ست الكل الوالدة، البركة كلها. طبعا ربنا كرمك، لان بدعواتها ما حدش يقدر يتحرك من هنا لخطوة قدام، ربنا يخليها لك، والف الف مبروك، ودايما فرحانين. واشوفكم فيديوهات تانية كتيرة. باي باي.